السلام عليكم عمي موحى خدم لنا البقلاوه، كيلو فارينة، زوج حبات بيض، 125 غرام زبدة والماء. واش درت هذيك، ملح ولا واش درت؟ ملح يقوم. ونص ملح. عمي موح، شحال عندك في عمرك عمي موح؟ 74. 74 سنة، الله يبارك، يخدم 14 نغلق 74. الله يبارك يا وليدي، شو الناس اللي تخدم. عمي موح بعد ما كمل العجينة تاعو، عمي موح كلات لك نص لا ما ايه. تحلها بالمايزينا. مايزينا والحلال. مايزينا والحلال، بقلاوه ولا يني والبراك يغني. نقسموا العجين تاعنا على زوج كيما قال لكم عمي موح، هاهي يحل بها بالطول، يقسمها هكايا. يا وليدي الصنعة تتكلم. شحال عندك صنعة عمي موح؟ 70. 72. 70. 70، الله يبارك. بعد كتقطعها كاع morceaux صغار وراهو يبولي فيها. عنده حلال بات، تاع حلال عمي موح بالجوز. تاع الجوز. تاع الشجرة تاع الجوز استخدمتو، الله ولي يبارك. بن عيش الله يرحمه. الله يرحمه ويوسع عليه. قدام البوليسيه. شحال عندك تخدم به هذا عمي موح؟ 74. من 74 ويخدم بهذا الحلال. كي تخدم به بلاد دبي؟ ها؟ بلاد دبي كي تخدم بلاد دبي بلاد. ها البلاد. ايه، شو هاي العجين تاعو كاع يبوليه باقي يبلاطيه، الله يبارك. ça fait plaisir نتعلمو من عندك عمي موح. شحال واعر هكا. شي واعر عمي موح، او عمي موح يحل، تحل بالمايزينا عمي موح. مايزينا تمشي وحدها. تمشي وحدها، الله يبارك. ما ترسخش. هذه شوية سريعة قدام. نشوف يا عمي موح، انا يعني انت بعمي موح، الله يبارك. تسمى بين الطبقة والطبقة دير كاع مايزينا، الله يبارك. ها هي بالطبعه جينا وحق الله في يدك تبان بلا جينا شاب ومو تخدم بيتزا اليوم ماشي حنا عمي موح. ها؟ تخدم بيتزا عمي موح، تخدم بيتزا. يا الله. الله يبارك. عمي موح دير بثلاثة وتحل ولا بشحال؟ لا، 8. ثمانية. 8 قادر ب20 حل كاع. الله يبارك عمي موح، بصح ما يلصقوش بعضهم بعض. ايه سكوت. كي راك داير مايزينا. ايه. الله يبارك، والله الصنعة تتكلم. دار الخوف. شو الله يبارك يا وليدي، شحال رقيقة يا وليدي. ها عمي موح. اكثر من الديول. نجيبو السنيوة تاعنا ندهنوها بالزبدة. بالزبده بالزبده. ونفرشو ثم بين طبقة وطبقة ديال الزبدة عمي موح. ايه ها. ها ربعه ولا كيف؟ ديروا أربعة طبقة حتى خمسة. ها؟ هذا الجوز. عمي موح واش درت هنايا في الجوز؟ السكر. سكر و la vanille والمزهر. السكر la vanille والمزهر. والله. زاد طبقة عجينة وزاد الزبدة وزاد دار الجوز. حنا نديروها direct، نديرو العجين. ايه voilà. عمي موح يا وليدي الصنعة تتكلم، زاد طبقة عجين وزاد دار الجوز، الله الله. عمي موح يا تمابول، الصنعة تتكلم، نعياو نخدمو ولا نلحقو. عمي موح شحال من 80 عمي موح تتخدم؟ 70. من 70، الله يبارك. صغير كيما محمد. الله يبارك. دار عيط لي هو قال لي نلحق. تالي يا وليدي يفينيها couche تالي. يمشي. نحي زيادة بالموس. نسيم. خلينا منو نسيم قامش، خليني نشوف عمي موح نتعلم. عمي موح عطيني يدك نسرق شوية صنعة. ها هديها. راني سرقت، راني سرقت. تحب نمسك؟ الطبقة التالية يغطي بها من الفوق. عمي موح شحال ديرهم الطبقة؟ 8 من فوق 8. ثمانية من الفوق ثمانية من التحت، كاع نديرو لهم الزبدة ايه. ذايبة. وهذيك بالموس نهبطو العجينة لتحت عمي موح. ها ايه. بعد ما نحيناها. ايه باه ما تنحلش. ايوا، من بعد يقطعها بلا قالب عمي موح direct. ايوه direct. عينك هي ميزانك. عيني هي المثال. يا قالب مو. وليدي يا وليدي مولي، سبحان الله، كيف كيف. وتدور وتقسم. عمي موح لا واسمو ولا والو. قلبنا منها ما نستعملوش بال carré، وما نستعملوش قليل ونستعملو مثلا يجيني لا. بعد ما قطعها عمي موح عاود يدير لها الجوز. يا وليدي. وانا عمي موح ما نتعلمش يا وليدي. دير هكاك وبزاط. راني عارف علاش عمي خدمت بقلاوه. من بعد نشربوها بالزبده من الفوق. هذيك فما كان. بالطبع عمي موح، شحال تقعد باش نطيبوها؟ 2 سوايع. راه غدوة بنطيبها. غير الغدوه، هي كل ما تطول كل ما تشرب مليح. مليح. ايوا بالطبع، هاي هذه باللوز، الله الله، خدمة عمي موح في المدور، هذه في ال carré. وهذه تاع المتحدث يا وليدي، علي جوزاني في البنيناني. عمي موح تخرج ولا يني وبراك يغني يا عمي موح هذيك يا وليدي علي.